كسرت الرقم القياسي على الهوا. هيدا اللي قواني وخلاني احس انه هيدي العودة لإلي اللي انا حبيتها. مزبوط، كنت من الاغلى اجرا. ايه. فرجيني هون بايدك. انه هالقد، انه لا. اسم الله اسم الله. انت بتقرر تقول انا هلا بدي اوقف. لما بدي اكتب لفيروز انا عندي جرأة اني اقول اطلع اقول انا اعتزلت الشعر. Happy birthday to you. إذا اتصل فيك نادي الحكمة أو نادي شانفيل سنة الجاي وطلب إنه تنضم له، مع مين بتروح؟ تيجيني ال offer بجاوبك. قد ايه بتكون خيانة إذا بتترك رياضة بتروح على غير؟ لا ما خيانة. من الآخر الجمعة 8:45 المساء على MTV. وين غاطس هالصيفية؟ حسم على جميع المفروشات والأكسسوار حتى 50% لآخر الصيف. موبيلي توب، أوتوستراد الزلقة.